السلام عليكم خوتي المغاربة داخل الوطن، خارج الوطن، مرحبا بكم. تحياتي للمغاربة tout le monde من طنجة حتى الكويرة، وتحياتي للجالية المغربية tout le monde اللي ما بغاناش يتفقص. علاء ولد الشعب عزيز عليا، ولاد بلادي بزاف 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 بزاف. راكم شتو انتقادات بزاف. خلاصة القول هو موضوع خاص، ولكن خصني نفسر لكم كيفاش السبع منين تينوض تيهاجم، تينوضولو الطبوعه، تيبغيو يتجمعوا عليه. الجمهور راسو غادي يفهم كيفاش هاد السيد هذا بوحدو، هاد الناس هادو كاملين ضدو. علاش؟ انا نقول لكم علاش، حيت انايا عارف عليهم بزاف ديال الحوايج داخل السجون. لا من بو انا ضربت الحبس قبل منهم، بعد هادو دابا هادو اللي تيهضروا ضربت الحبس قبل منهم انايا كلهم. الاولاني مالو؟ الاولاني انا كنت النور خليل النور، هذا هو الاولاني. dédicace ولاد خميسات كاملين tout le monde. هاد خليل النور هذا مالو؟ انا كنت نحشم على وجه ديك التوبة اللي كانت تنظنوا بما انه تايب، ولكن هو مساجين تايب ما والو. دابا منين عرفت انا مساجين تايب وهو غي شوف نهضرو بهضره ديال الرجال، هو انا عارف عليه شي مضبصات في السجن ديال سلا، في السجن ديال تيفلت، وفي السجن ديال وطيطه واحد. وفعلا هو باقي الان مساجين متائب، باقي تيتاجر في الاقراص المهلوسه. هو عنده dossier ديال او psychiatre، مرض نفساني، ولكن داك الدواء ديالو ما تياكلوش، تيبيعو للاطفال والشباب ديال اليوم باش يجيب الخمر وباش يخمر وباش يجلس. هذاك موضوع اخر. في الحبس عارف عليه انا بزاف ديال الحوايج. الا كان هو دابا داير فيها تائب، في الاول قولبتينا تيصحابنا vrai تائب، ولكن انت كنتي سامر عشتي الطبوعه باغيين يتلاوحوا عليا تعالب، وليتي باغي دير فيها استاذ نتايا ديال محتوى السجون. تتكون راجل، حيد منك كان حبيبي كان ديك الساعة مرحبا. مالك اصاحبي؟ نسيتي انا حصلوك ما مكاش مطلع وجه انت وياه في الكروه الفوق في حي باجوج، نسيتي عبد اللطيف لافيري راه حاضر، ابريو رشيد راه حاضر، امين ولد معلم المرحوم حتى هو كان حاضر، عبد الله اللي في العوزله اللي كان تيحرق الحباسات حتى هو حاضر، قراري الياس حتى هو حاضر. حنا تنعرفوك مزيان، كنا تنكاليو عليك على ود هذوك جوج زغبات اللي في وجهك، وعلى ود هذوك الكلمات اللي كنتي تتقول، ولكن طيحتي من قيمتك، وانا ما غنتفاكش معاك، وباقي عندي عليك مضبصات واوديوات واوديوات تتعترف بهم بواحد الطريقة خايبة لداك الدري ولد البلاندي. المهم انا تنزيد نقاد لك مزيان باش تعرف النقاط على الحروف. تا لعبه والو. نسيتي جي عندي نعطيك القهوة، ان شاء الله فيك محامي عليك، تجيني النفس عليك. علاش؟ حيت انت حباس قديم وكبرتي ولاو عاد الدراري الصغار تيلعبوا بيك، داكشي علاش انا جاتني النفس. علاش؟ حيت ضربت معاك واحد ال motif قديم. ونزيدك قول لنا علاش ضربتي وجهك النهار الاول؟ هذا موضوع اخر كاع ما تجاوبنا عليه، هذيك حياتك الشخصية. مبقاش تنقز على عوض الله، مبقاش تنقز على عوض الله. قول لنا علاش هذاك الدري الصغير اللي اتهمك بالاغتصاب، علاش اتهمك بالاغتصاب؟ وهذا موضوع معروف. علاش اتهمك بالتحرش، التحرش والاغتصاب؟ حيت انت شوف سفاح تالو مالو في الصغر ديالو كانت تغتصب ووقعوا ليه بزاف ديال الحوايج خايبين في حياته، داكشي علاش تا هو ولا تيغتصب الاطفال، ومرة مرة تيبغي تا هو اللي يدير معاه داكشي، حيت هو ولات فيه بليه بحالك انت. زهقتي من هذيك، زهقتي منه، قلتي لهم حقا هذاك راه احمق وكذا وهادي. لا، هذاك ماشي احمق. هذيك حقيقة، هذيك حقيقة. وكان القانون خصو يحاسبك عليها، القانون خصو يحاسبك عليها. وحتى القانون دابا خصو يدير بحث محيطي عندك تما. كاينه الدرك الملكي والبوليس ديال الخميسات، التحية ليهم، خدامين مزيان، ولكن خصكم ديروا بحث محيطي على هاد السيد هذا. هو راه فعلا تيبيع الاقراص المهلوسه ديالو وتيزور الاوراق وتيتيري الدواء مضوبل من هاد ال pharmacien ومن هاد ال pharmacien ومن هاد، تيمشي تيبقى يدوخهم بالهضره: انا راه ما تيريتش، انا خصني comprimé، انا خاصني هادي. ديك الهضرة ديالو هو. المهم هو مساجين متاعب، فهمتيني؟ واللي ما بغاناش يتفقص، دبرتو ليها البقصه édition جبابو العربي. نتوما مالكم دايرين راسكم فيا انايا؟ وانا راه الرجولة من الطفوله. تي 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 هادو ما يردعنيش. عايش راجل فين ما مشيت، راجل كابر فيا واخا الحبس كاع ما طفايش. فك اللي تيتشفوا فيا، كندور عيني في الزنقة كنتقيا وراق عادي، يعني تيتسناو تجي فيا الدقه. فك فك الصور، فك فك الصور، شعارنا هي الفالطوزه. تحكي لك مصاري الفاعل والمفعول، الماضي والمضارع. كان حبيبي كان، كان حبيبي كان، الفوطه فوق الصور، الفوطه فوق الصور. هذا موضوع باقي مخبي لك بزاف. المهم نكملو الموضوع الاخر. الموضوع الاخر اللي غادي نهضروا عليه حتى هو موضوع خاص ومهم بزاف. المنصوري، المنصوري، المنصوري. هاد المنصوري هذا مالو؟ هاد التصويره ديالو راه كاينه في ال page. هاد المنصوري مالو؟ انا منين جبت ليه ال mot de passe ديالو، بما انه باقي تيتاجر في المادة الصلبة البيضاء، باقي تنعاود نقولها، مادة البوفا، باقي تيتاجر بها وتيتصل. هو اصلا تيتاجر في هادشي ديال الدوبوا وهادشي ديال المخدرات. البوليس غيديروا، انا غنفرشكم، ديروا بحث محيطي. دابا راه عايق، دابا راه حبس هاد الايامات، هادي الايامات راه حبس ولا بالعاني تيدير فيديوهات على شي حوايج اخرين اللي ما يقدش عليهم. تيهضر على المندوبيه، تيهضر على ادارة السجون، تيهضر على اختطاف السجون، تيهضر على شي حاجة اللي كانت شحال هادي، على الوساخ، على الحوايج ما يدخلوش. على شوف اخوتي، قانون ديال اليوم، في اي بلاد غتمشي ليها غتلقى الحباسات دايرين بحال هكا. هذا هو الدستور الجديد. الحوايج ما تيدخلوش، تيدخلوا من الشهر للشهر. فوطه وحده تدخلها، يقول شي بنادم ما تدخلش فوطه وحده. الحانوت فيه الاثمنه بحالهم بحال ديال برا، في اي حبس في المغرب كامل، اي حبس. حنا تنعرفوا الحباسات المغرب كامل. هادشي اللي تيقول فيه هو باغي يدير ال buzz، باغي يدير ال buzz وتينقز على شي مناصب عالية عليه بزاف. ودوك الناس خدموا البلاد وخدموا بزاف ديال الحوايج في البلاد، وتيهضر عليهم بواحد الطريقة لانه خصو يتاخذ اجراء في حقه. هنا محتوى السجون، الناس نعرف كان محتوى السجون الحقيقي بعيد عليك السياسه، بعيد عليك الناس اللي كبار، بعادين عليك. دابا علاش تقول دوك الفيديوهات نتايا؟ باش زعما ما يجيوش البوليس يعتقلوك. البوليس راه يعتقلوك. شوف، القانون راه فوق من كل شيء. تعتقل تعتقل، داكشي تدير انت فيك بليه vice. راه الشيخه تتشرف وتتبقى فيها هزة الكتف، هذه معروفه. تنوض انت دير التصويره ديالي انايا ها وتقول لهم ولاد سلا تياكلوا القرقوبي وتياكلوا كذا، يقولوا لينا من عند من شراها. تقلد بها، انا تناكل القرقوبي انا، تقلد بها ها ولا زمتك عرفتك وليدي على حقيقتك ها. هذا موضوع اخر. علاش تتبقاو نتوما بيناتكم، انت واحد واحد، وتتبقاو جالسين بعضياتكم ومعانكين تتبقاو تهضروا؟ هنا الرجال الحرار اللي تنعرفوهم، رجال الحرار، يجلس حدايا بنادم مرحبا، ما يعنقني ما نعنقو، حتى هذاك معروف، معروف صالحه، معروف معروف. هذاك كان حبيبي، كان معروف مزيان، معروف مزيان. نعاود نقولها لكم، منين دخل البيداغوجي تقول بوشي وحدين ولاد بلادو، كان فيهم شوية ديال العياقه وكذا، ومو تدور معاه وكذا وهادي، وتيبقى عياقي. مع الدخلة دخل الليلة الاولى، الليلة الثانية عطاو الدواء. اقسم بالله العلي العظيم اخوتي عطاو الدواء. ونعسوه، تكرفسوا عليه. في الصباح ما تلقى راسو فازق، مشى لعند مولي الوقت، مشى لعند مولي الوقت عند سعيد فرافر. بو سعيد فرافر دار معاه القانون، دار واحد البيت فيه المجرابه، وهذاك البيت المجرابه فيه هذوك المقولبين كاملين. هو منين خرج في العشية تلاقى مع ولاد بلادو، قالوا له علاش مشيتي لذاك البيت؟ قال لهم راه واحد المشكل، ما قدرش يقول لهم شنو كاين. هما يقولوا له داك البيت اللي مشيتي ليه راه كلهم تما كاين انا كان حبيبي كان كلهم كاينين تما كاين. هو يعيط لمو في télécarte، هادشي راه ما ضربش معايا انا البيداغوجي، انا ضربت الحبس قبل منه وكبر منه في l'âge. انايا ما ضربش معايا الحبس، انا ضرب معايا الحبس بشيريفيان، دخل عليا بشيريفيان ولقاني حباس عليه. ما تنفتخرش بهادشي هذا، هو انا فالله سجين تاعي، ولكن باش يظلمني بنادم ويهضر ليا في شي حوايج اللي ما كاينينش نهائيا، لا باركه. ما مرقتيش، ما مرقتيش، ها ما ولاتش فيك الجربه تما وجات امك صالحه ها وخرجاتك من تما كاينه، وداوك لعند الدراري عند مهيلا، داوك لا عفوا مهيلا ديك الساعة باقي تا هو مبقاش يضرب البيداغوجي، وداوك عند الدراري الاخرين ها ايامات موسى ود علال، ها زمتكم تما كاينه زمتكم. شحال كنتي تتعطي لموسى ود علال انت؟ شحال كنتي تتعطيه؟ شحال كنتي تتعطيه في السيمانة؟ وشحال كنتي تعطيه في السيمانة؟ خلي هذاك الموضوع خاص. نهار اللي شدك بنادم في الدوش تما كاينه في البيداغوجي، نهار اللي شدك بنادم في الدوش نقول لك السمية ديالو، مرة اخرى غنطرطق لك السمية ديالو. شنو دار لك في الدوش؟ صرخك وحيدك حوايجك في الدوش ياك، وبقيتي تتبكي بحال الدريه، والدريه احسن منك، وانت اصلا ما عندكش الصحة باش غادي تدابز، تتعرفش تدابز وتتكذب، كذاب بزاف، وما عندك حتى شي موضوع، ما عندكش شي موضوع، ولا ما كنتيش مقرقب ما تقدرش تواجه الكاميرا، هذه معروفة. الناس تنخرجوا ساهيين ترجليت يا سويليحه، سمعتيني يا اوفيسياله يا فوسيسيله، سمعتيني يا كان حبيبي كان معروف، انت معروف خروف، معروف معروف على وجه الكره الارضية كاملة، والناس راه تيعرفوك، والرباطيين راه تيعرفونا كاملين، dédicace ليهم راه تيعرفونا الرجال هنايا. نزيدك منين نخرجك من تما كاينه شنو الوالك بريماره فوطه شيبيه، شكون اللي لقاك مع الخرجه؟ عقل شكون اللي داك البيت تتبكي؟ ها وشحال عطيتيهم باش بعدو منك هادوك؟ قلتي لامك جيبي ليا 30,000 ريال، 1500 درهم غتجيبيها ليا ضروري، وفرقتيها عليهم هما ثلاثة، 500 درهم لواحد باش يبعدو منك ويعطوك شبر ديال الاتساع. وفعلا، ولكن هي تتخبر عليهم وما تتبقاش تدور معاهم، تيدوروا لك ديما، دخلوا عليك الحبس في داك البيت، كليتي العصي بالكرارط بالليل، نعس نعس با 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 نعس، هادي معروفة عليك. حنا البيداغوجي عندنا تاريخ فيه معروفين. انا ما رضاش نهرس على والديا ثلاجات ونهرس عليهم هذا باش يعطيوني باش نعيش. انا كنت نعيش ولد برنيكس في الحبس معروف، ما كنت نزور ما والو، كنت ندبر على راسي في وسط الحبس، ماشي تنفتخر تنقول لكم انا كنت ولا كذا ولا، انا تندبر على راسي وكنت نعيش احسن من هذوك اللي تيزوروا. و dédicace الناس اللي كانوا تيجيو عندهم والديهم بالرجوله، ماشي بشي حاجة اخرى ولا بالطريقة باش اللي تتكون نتايا، فهمتيني؟ ونزيدك من الفوق ونزيدك dédicace الامريكي، هذه معروفة، هذه معروفة. عرفتي قيطي وبقيتي تتبوس في الرجلين وعراك كي ولداتك امك وتبيضقتي احسن تبيضيقه، ها وتبهدلتي تبهدلتي تبهديل ودرتي فيها حمق وحماقيتي فعلا واحد الايامات بقوة الغدايد. حي جيم عاوتاني، شنو وقع لك في حي جيم؟ شنو وقع لك في حي جيم؟ ها عقلتينا في حي جيم شنو وقع لك؟ عقلتي على خوتنا اللي كنتي تتبقى تزنزن عليهم في الحومه تما كاينه وما يشدوك، dédicace الرباطيين يشدوك في حي جيم، لتحت في الكروه التحتانيه ودحسوك للداخل في الكروه، بقاو عليك بالمسمن وبالملوي وكدا وهادي، وقطعوا لك حوايجك من فوق منك، وداو لك التليفون، وداو لك السبرديله جديدة جايبها لك امك، وداو لك الجاكيطه بيلوطه جديدة، وصلخوك الصديق ديال بصح، وحيدوا لك هذيك الممنوعات اللي كانوا عندك كاملين. انت بعدا ما كنتيش تزطط حتى راسك. ما كنتيش تزطط راسك اصاحبي. كنتي راجل بعدا نقولوا انت راجل، انت ماشي راجل اصاحبي، انت معروف اصاحبي. انت حاشاك ملي تجيك تبغي تدخل للطواليط، الا مشيتيش تجري ما غدير داكشي تحت منك، حاشا الجمهور اللي تيشوفوا فيا، هذه معروفه. ما تطريحش بحال الرجال بحالك والو، هذه معروفه، هذه لا انت لا بزاف ديال الوحدين. اسمعي يا اوفيسياله، اسمعي نقول لك الهضرة ديال الرجال مولين السيوف الثقيله. انا راه ما تقدش عليا، ما تقدش عليا، وبالخصوص نتايا انا عارف شنو غندير. السوشيال ميديا ما غاديش نهضر معاك فيها بحال هكايا، ولكن واحد النهار غنتلاقاو بالمباشر وغادي نهضر. وخاصك تعرفوا واحد القضيه، انا راه ما غنتفاكش معاكم، راه واخا نتعرفوا كاملين نتكرواو كاملين، هادو اللي تيتكلاشاو معايا كلهم غيتكرواو، يكونوا هانيين. داخل عليا انايا بزاف ديال الحوايج، انا ما بغيتش ندير شي حاجة اللي خارجه القانون، انا بغيت ندير المحتوى ديالي، ولا كنتو نتوما غتبقاو تابعيني بالمحتوى ديالي ما غنتفاكش معاكم. في الاخر مينوط واحد كاملين، الا كدرنا علاش الرجولة، الا درنا علاش. انا عارف راسي ما تنديرش علاش ولا ما نقصش عليا بنادم، انا داير الشكايات ديالي، كونوا هانيين. انا دارت الشكايات ديالي مع اي واحد تيهضر عليا وتيدير تصويرتي وتيهضر عليا بلا موجب شرع. هنا في الاول كنت تنقول هاد الدريري هذا مسكين دوز شوية ديال الحبس كدا، هادي راه فهم وسلف. رجع الفيديوهات الاولانيين طلقرتو لي نقز عليا تا خونا، ياك تا وياك تو الملة والسر من تحت، من تحت السروال الصمطه لتحت شوية وليتو تتعانقوا بعضياتكم ولابسين شويرطات وحاط رجلك على رجليه ومعانقين وتتهضروا. هادي رجوله، هادي الفعايل هادي ما تيديروهاش الرجال، ما تيديروش الرجال هادشي ديال التبادل ولا مسات ولا غازات، هادشي كاع ما تيديروه الرجال، فهمتيني؟ ونزيدك واحد الحاجة، انت انا نقولها لكم direct، انت ما كاملش في الرجولة ديالك بعدا من الاول، انت ما كاملش في الرجولة ديالك وما عندكش مع البنات. وسمحوا لي الجمهور، هاد السيد هذا ما عندوش حتى باش يمارس الجنس مع البنات، هادي معروفة، هادي معروفة هادي، اقسم بالله لا اله الا الله محمد رسول الله. راه واحد الخطرة كانت تفرش مع واحد البنت، مشاو وجلسوا في واحد البلاصة وبغا هذيك البنت تنعرفها انايا، وقالت لي شنو كاين، قالت لي هذاك مسكين راه بدا تيبان بحال شي دريري صغيور يلاه تختل، فهمتوني الجمهور؟ ما عندوش كيفاش يدير باش يمارس، هو اصلا كانت عنده مع العادة السرية بزاف، قتلاتو. حتى داك النوع اللي ملي تيكون ما كاملش في الرجولة ديالو من التحت تيكونوا تيديروا العادة السرية بزاف، وتيكونوا الهرمونات تيهربوا ليه لحوايج اخرين. هو هاد السيد هذا هو هاد officiel هذا. وباقي غادي نزيدك، باقي غنزيدك بالفيديوهات وبالفوكالات قنبلة الموسم. تسناها وليدي، تسناها، تسناها، واش بغا بو العربي تسناها. هنا الرجال راه باينين معروفين، رجوله من الطفولة، فهمتيني؟ غنشدك غنضيك نوريك الرجولة كي دايرة والطراب ديال الرجال هنايا، نوريك تهضروا ليا ولا عباد الله. حيد الحوتاله نتايا، باقي غنرجع لك. ارا ليا جامبوا جامبو سكيمو جامبو جامبو سكيمو، واو انا نفرشك اليوم سكيمو. ولد النجار صاحبي، ولد المدينة صاحبي وخوه الكبير دوز معايا الحبس. تعرف هاد القضية ديالي علاش هربتي من المدينة؟ انا غنفرشك. وعلاش انت حرشي؟ انا غنفرشك. هربتي من المدينة حتى داك السيد بوغوص عليك، وانت من هذاك النوع بحالك بحال officiel ناقص جنسيا، ما تقدرش تمارس بواحد الطريقة ديال الرجال مع الصديقة ديالك ولا شكون اللي معاك في الدار. المهم باش ما تدخلش معاك في التفاصيل بزاف، كان عندك مع العادة السرية بزاف، قتلتي راسك، قتلتي راسك. وانت اصلا انت ما كاملش في الجنس ديالك، ما كاملش، انت دايرها بحال شي دريري صغيور يلاه تختل. الناس راه غادي يفهموها، هذاك الشيء علاش طلعتي ليها في راسها. اذا كنت دري نجار beau gosse رويجل وكاين وصرخك شحال من مرة، صرخك قدامها، في الاخر تعلقات بك هيايا وولات تتبغيه، تعلقات بالنجار ولات تتبغيه. لدرجة انك حصلتيهم ماشي مرة ماشي جوج وما قدرتيش تهضر، وليتي تترغبها باش تحول من المدينة وتمشي للخميسات. وفعلا على وجه الوليدات هي حشمات، الا كانوا حشمات، مشات معاك لتما كاينه بغات تطلقك. شنو درتي انت؟ انتحرتي ومشيتي للسبيطار وبقيتي تترغب وكذا باش ما تفارقش معاك. انت ماشي راجل بعدا. اول حاجة الراجل اللي تتخدم عليه المراة، تمشي تخدم مسكينه في القهاوي وتعذب dédicace ليها، وفي الاخر تجي تلقى واحد جالس مكمش تيقلبها على البلا والمشاكل. لا ماشي رجوله هذيك، انت اصلا ماشي راجل نهائيا، حوتاله انت، الزبل ديال بنادم نتايا، حمار. وكان حبيبي كان معروف. اوف، ملي كنتي مع المساوي شنو كنتي تدير مع المساوي في حي ديالك؟ كنتي تتصبن ليه حوايجو، هذه حقيقة. عقلتيش عاوتاني في ال cour نهار اللي فكيتك من خونا، دابز انت وياه على ود الصابون، هو تيصبن لعباد الله وانت تتصبن لعباد الله في ال cour، ودالك ال client ديالك ولا ما عرفتش داكشي، دابزتي انت وياه وصرخك، وانا اللي فكيتك وقلت لك صافي انا غنجيب لك واحد ال bricole. ها تفكر، جبت لك bricole sac ديال الحوايج عامر ونقي، ها تعاملت معاك، قلت لك يلاه وصبن وما انا نتهلا فيك، وصبنتي هذاك ال sac ديال ال pièces كامل ونشرتيه تا تشمس، جبتيه ليا بالعشيه، والغدين عاوتاني ديتيه عاوتاني شمستيه تنشف مزيان، وتهليت فيك مزيان، عطيتك paquet ديال مامبورو. عقلتي؟ هذا غتنسى هذا الموضوع هذا وغادي تنكر. حتى الرجال ما تتنكرش، تتعترف. كاينين الناس اللي كانوا خدامين مع كتافهم ولكن ما تينكروش، خادم رجال سيدها، ولكن انت بيضق ديال الخلا بيضق. وشحال من خطره انايا فكيتك من بزاف ديال الحوايج، ياك؟ الجربه اللي كانت نايضه لك في ودنيك وفي يديك في البيبي بيداغوجي المعروف، حتى انت دوزتي في ال chambre ديال المجربه ال11 اللي كانوا فيها صحاب كان حبيبي كان كاملين. اي واحد اخوتي تسولوا عليه يقول لكم انا كنت في ال chambre 11 مع المجربه فين دوزت، عرفوه حتى هو بق معروفة هذيك معروفة. داكشي علاش عاقوا بك الناس دابا وكلشي باغي يتفارق معاك وكلشي، وانت كلب مسخ ديال الخلا ما تستاهلش نهضروا فيك ولو كلمة خايبة، ولو كلمة خايبة ما تستحقهاش، فهمتيني؟ ولو كلمة خايبة ما تستحقهاش. خونا اللي كذبتي عليه قلتي لهم راه اختي اللي صوراتو من السطح، انت اللي كنتي في السطح خايف ما تقدرش تهبط، تقدر تهبط في هذيك اللحظة ما عندكش، ما تقدش الجرأة وما تقدرش تهبط، حيت انت ضحية معروف. هذاك النهار بقيتي تتجبد الدراري في الفيديوهات وضربوك وصيفطتيهم ب3 سنين الحبس الواحد، هذه معروفة. وباقي غنتلاقى انا وياك، باقي غنتلاقى انا وياك. انت حمار موسخ، مقلق، ما عندكش شرف، نفسك باردة. انا بعدا شي وحده ما تبغينيش ما نبغيهاش، ولكن انت ما تقدرش، حيت ما عمر غادي شي وحده غادي تقبل عليك ولا غادي تمشي معاك حتى في الطريق، هادي معروفة، هادي مسخ ديال الخلا. المهم قنبلة الموسم باقا تتسناك، انا راه باقي مخبي لكم كاملين، مخبي لكم كلشي، باقي غير بشوية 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 شوية انا نوريكم. القافلة تسير والكلاب تنبح، نتوما معروفين، ما يمكنش الجمهور راه غيفهم. او السيد هذا بوحدو علاش انا هاجمتوني؟ حيت انا يلاه خارج من الحبس، ما تنفهمش فهادشي ديال مواقع التكنولوجيا، تافقتوا عليا بالزربه هاجمتوني، كلشي تيهاجم كلشي تيهضر. واجيو بالمباشر، لا تبقاو تهاجموني ورا التليفونات، اجي بالمباشر قول لي خويا انا اجي راه انا عندي معاك شي حساب ولا كذا ولا هادي، مرحبا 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 مرحبا. بدا يبقى يزمر يزمر من ورا كذا. لا انا ديما تندير، علاش انا تندير المرجي؟ باش بنادم لا بغاني يعيط ليا في المرجي، ماشي يطلع ليا في ال live يكتب ليا، راه ما نجاوبش في ال live. انايا اللايفات خاص للجمهور ديالي يضحكوا ينشطوا يسمعوا حقيقات السجون ويسمعوا histoires حقيقيين ونصيحة ورجوله من الطفولة وعبرة. انت يا سكيموه. جامبو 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 جامبو، نحيدوك. دابا غادي ندوزو كريعينه. كريعينه ما بغيتيش تبعد مني ياك، انت هو السبب ديال هادشي كامل اللي وقع، انت هو السبب ديال هادشي كامل. ما نقول لك راه اخرتها غنمشيو كاملين، هاكون هاني، اخرتها كلشي غادي يمشي. حتى دابا ما غنزقلك، حيت انا اصلا داير الاحتياطات ديالي، ما غنزقلكش حتى نفرشك اليوم. تتنعس مع الرجال بحالك بحالهم، ماشي رجوله. وباقي دابا حاليا تتبقى تلاح على الدراري الصغار اللي صغر منك. هاد ال vice هذا خلافك مسناوي ولد القرية، وخلافك باباك معروف الجو معروف، هذاك هو باباك البري. بقى فيك هذاك ال vice. في البيداغوجي ديما تنقولها، انا حصلتكم تتناسوا مع واحد بحالكم بحالو وشواتكم، الناس تيصحاب ليها راه تنهضر. اقسم بالله خوتي ولا اله الا الله ولا يصبحني الصباح الى هاد السيد هذا مارس مع الرجال ماشي مرة ماشي جوج. هاد فريد كريعين هذا اقسم بالله الى مارس مع الرجال بحالو بحالو، اقسم بلا اله الا الله الرحمن. والله يعطيني شي موجه من هنا لغدا، من هنا لدابا قطع الفيديو نموت الى هاد السيد هذا تيمارس مع الرجال بحالو بحالو. ماشي راجل، ماشي راجل، ماشي راجل نهائيا. خلاه vice فيه مسناوي ولد القرية اللي كانت تشد مؤخرا على منغوليا ب6 سنين ديال الحبس. وانا منين هضرت عليه طاكاني، قال لك لا هذاك كذا كذا، يجي منه فعلا، يجي منه حتى هو بحالو بحالو. هذاك الموضوع معروف. والموضوع ديال قال لكم ليغا ما ليغا، ليغا راه ثلاثة بحال هذوك ما يقدوش عليا انا ليغا. انا فعلا درت معاه الموعد، ونهار الموعد طلعت للرباط لواحد la salle في حي الفتح، وصونيت عليه وقطع عليا. قلت له انا في la salle في حي الفتح. شنو قال لي؟ قال لي لا جي عندي لحومتي في القرية. واش دابا تيبان البنادم دابا انايا نتايا انا جيت عندك حتى لباب داركم بقيتي تتقزقز، خرج لي اخوك هضر معايا وتطلع عليا بحال البنت من الفوق، البنت وكون كانت تكون تهبط في الاخر تقول لي انت جي عندي تما كاينه وباغي تحرش ولاد بلادك ولاد حومتك ولاد القرية dédicace ليهم كاملين ما بيني وبينهم الخير والاحسان. غير هذوك شي وحدين اللي تتبقى تلقاهم يكتبوا لي التعاليق وكذا، وهادي راه عارفهم انايا صحابك حتى هما بحالك بحالهم. جي لعندي تما كاينه، شنو بغيتيني نجيب انايا معايا كذا باش تدبر لي عليها باش نصوصيك؟ بغيتي تصيفطني بحال هذاك اللي وقفتي مع ضحية، عييتي ما تهضر عييتي ما تكذب، في الاخر شدوك طق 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 نضاوك. حكار انت بعدا، شنو كنتي تدير في الصغر ديالك؟ انت كنتي تتسرق الدريات تليفونات، تتعدى على الدريات، هذا معروف، موضوع معروف معروف. وكنتي موسخ طوبة ديال الحبس خانز. ايامات باش كانوا تيقولوا لك فويريده، راه عاقل انا ايامات باش كانوا تيقولوا لك فويريده. انت ما تقد على بيضاوي، نتايا ما تقدش على بيضاوي، نتايا ما تقدش عليه. باش تقد عليه انا الشوك شحال صرخك من مرة تما كاينه، وكان ديما تيكالي عليك، ها وانت وخوك كاينين، ها تيكالي عليك. نسيتي منير الزعر نهار صرخك قلت له والو، ها نسيتي منير الزعر، نسيتي نهار صرخك ما يلا ما يلا، ها نسيتي عاوتاني نهار لبقك عبدينا، نسيتي هادو، نسيتيهم هادو، هاد الرجال هادو dédicace ليهم، نسيتيهم هادو، نسيتيهم اوليدي. نزيدك، شحال كنتي تتاكل فلقه من النار على ود باش تبعد من الدراري الصغار؟ شحال كنتي تتاكل فلقه؟ بجوج ثلاثة كاع ما تتعاود هادشي هذا هو. عاود علاش كليتي فلقه في البيبي؟ عاود علاش كتيسلخك با كامل؟ علاش كتيسلخك ديما؟ حيت بنادم كان تيمشي تيرونديك تيقول لهم هذا راه تيبقى يدير معايا شي فعايل وهادي، تا وليتي انت بحالهم. دابا حاليا باقي تدير الطقوس هذا همايا مع الاطفال، مرة مرة تتخبر واحد يومين ولا 3 ايام، حتى الدار ما تتمشيش ليها، نهار ولا يومين ما تتمشيش. فين تتمشي؟ نعرفك فين تتمشي، غير باقي الوقت ما تلاقيناش. تتمشي تتخلق الطقوس ديالك، هذه معروفة. تا معوق حوتاله، ما عندكش الوجه، كلب. زيدها من الفوق، عندي معاك تاريخ من والديا، عندي معاك تاريخ من الوالد الله يرحمه، وحاقدين عليا نتوما، العائلة ديالكم كاملة حاقده عليا، فهمتيني؟ ما غنذكرش التفاصيل، صحاب الوداد براعه النظر عليهم، فهمتيني؟ حتى انت من هذاك النوع، الا بغيتي تدخل للطواليط خاصك تمشي تتجري، الا ما مشيتيش تتجري غتحطها تحت منك، حاشا الناس باش تيسمعوا، هذه معروفة. دابا غندور لك ساعتك سالات، اف مسخ، ريحتك تتعطعط. دابا غندورو للجون، ندورو عفوا للرحمونيه. الرحمونيه، سمعي الرحمونيه، الرحمونيه انت معروفة، انت داخل في التجارة مع نقولها مع المنصوري، فهادشي ديال البكبوكه باش تتصيد، باش تبكبك من الليل لليل، تنبلي بلي بالبكبوكه معروف، تتبكبك بوفا، تتبكبك، تدير قيطات مع المنصوري، تيعطيك العيبات برا تيدوزهم لك، تدوز انت العيبات مع client. هاد الايامات حبستو، انا عارفكم حبستو هاد الايامات هادو ودايرين محتوى السجون قال، ولكن نتوما غير محتوى السجون، نتوما غير تائبين. محتوى السجون تيعاود غير قصص ديال الحبس قدام، وتيعاود هادي وتيعاود هادي، بعيدين على هادشي هنا ديال. انا لقاوني دابا المخزن تندير اي حاجة يدهم طويلة عليا وما يبقاش فيا الحال. اني نعرف راسي سجين تايب ديال بصح، ولكن معاكم نتوما ما نتفاكش معاكم هنايا، فهمتيني؟ تياكل سيتي نانسي، شحال حصلوك مع نانسي؟ انت راجل نتايا باقي تهضر. نانسي اللي كانت مع البوليسي في ال chambre كدا، انت كنتي en face معاهم في السبعة، وكان معاك جلال الطنجاوي، dédicace جلال الطنجاوي، شحال سلخفك وشحال هذا، شحال فكيت فيك، وكنت تخرجوا تمشيو للكوزينه وتدخل انت وداك نانسي تما وتبقاو تباوسوا بعضياتكم وتبادلوا اللاغازات. سيتي يا المسخ يا الحمار كلب، تسواش نتايا، تسواش اصاحبي، ما عندكش الوجه، ما عندكش. انت صرحتي في فيديو شيني كي درت البنادم، حتى هو من هذاك النوع، حتى هو من ذاك النوع. علاش ضربتو انايا داك اخونا؟ ضربتو على عياقتو ودوزتو، وانت شتي قدام عينك كنتي بحال الكلب في التيليكار اللي جا تيصرخك على النوبة تيصرخك، نسيتي رغبتيني بالليل وصيفط لك تليفون بالليل، بغيت نهضر مع دارنا وصيفط لك التليفون. ياسين الجوالي راه حاضر، الدراري ولا ضربات راه حاضرين، ويا راه حاضر، برنس حاضر، نسيتي. وكنت ندير معاك زوين مرة مرة، ولكن مرة مرة كنت نلبقك. قالتي نرجل وجهك في الدروج، كنتي طالع في الدروج، قلت لك اسمع نقول لك شديتك بق ما، قلت لك شوف كان عندي تليفون في البيت، قلت لك سميتي تبقى تقيدها في الكتاب، ولا ما قيدتيهاش في الكتاب وجيت ما قيدتهاش في الكتاب وجاو دخلوا عليا وداو ليا التليفون، غندوز عليك من الودن للودن. عقلتي؟ فكر، راك مفكر. تقدر تقول لي ما كنتش نقيدك، ما كنتش تقيدني في الكتاب، صحة تقدرش. ولا قلتي راه زايد، ما انت اصلا ما عندك نفس، عندك نفس حوتاله. شمن ما ماشي ضربتي انت تقول لهم انا ضربت مع الخنفوري، وقتاش الخنفوري تهز من تيبلت واحد؟ ها الخنفوري باقا ما دخلتش 2011 تهز، في الاول ديال 2011 تهز من هذاك الحبس. دوزتي انت مع الخنفوري تما كاين وما تتمركش، دوزتي انت خرجتي حتى 2016 اللور، 2016 2016 عاد خرجتي، وجابوك انت لهداك الحبس حتى 2012، كانت عندك 4 سنين، خرجتي في 2016. هي هذيك كانت عندك 4 سنين. وكي درتي ليها؟ تلاقيتي مع الخنفوري وتلاقيتي مع اليعقوبي وتلاقيتي مع فلان وتلاقيتي مع فلان وتلاقيتي مع فلان، كي درتي ليها؟ هذا موضوع. خاص تا هو. سير اصاحبي دير شي عملية باش تبقى ملي تجي تبغي تمشي للطواليط تبقى تمشي على خاطرك، ما تبقاش تمشي بالزربه. دير شي عملية. الله يعفو عليك، الله يعفو عليكم اخوتي، الله يعفو عليكم، اللي فيكم يكفيكم، الله يعفو عليكم. انا ما يبانش ليا شي واحد في شي بلاصة، انا ما يتلاقاش معايا شي واحد بالمباشر الرجل، انا بعدو مني راه غدبروا ليا عليها بالترجليت. تا كنتي تتشوفني تتبقى ترعد، تبقى ترعد، ماشي مشكل. تهضر ليا نتايا، انا تهضر ليا انا لعائلتي، وتهضر ليا لا. دابا نوريك اوليدي، انا غنجبد لك الموباسات ديال كاملين، انا غنوريك. وتا دوك السطيرات اللي تتبيع مرة مرة، ودوك الكريكيبات، دوك الحجرات الطايبين اللي تتجيب لك المنصوري تتبيعهم، تا هما ما غتبقاش تبقاو فيهم. انا نوريك، غتحك ليا جبهتك مع الارض، انا باش تبقى بالليل تبقى تبقى تما كاينه. ما تقدرش تخرج انت دير live في الغابة ولا في البحر ولا ما تقدرش، ما عندكش الجرأة، حتى عارف راسك كلك عيب ويشدوك. اولاد بلادك باغيين يسرقوك، باغيين يشدوك، باغيين هكا عاد تخرج من شي زنقه يفاريوها معاك. ولكن انت باقي كتقلب عليا، وراه قلت لكم في الاخر سلسلة وحده يكونوا هانيين. تبعوا على ولد الحبيب، تبعوا على ولد الحبيب، انا نوريكم. تي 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 يا مي داني شايش راجل فين ما مشيت، الراجل كابر فيا واخا الحبس كاع ما طفيت، تفكر اللي تيتشفوا فيا، كندور عيني في الزنقة كنتقيا ورقة ديالي تيتسناو وتجي فيا الدقة. فك فوق الصور، فك فوق الصور، شعارنا هي الفالطوزه، تحكي لك المصاري، الفاعل والمفعول، الماضي والمضارع، كان حبيبي كان حبيبي كان، السطا هي حبي، والماضي ديما تحتي، والقاضي دايرو جنبي، والقوة دايرو كلبي. فوطا فوق الصور، الفوطا فوق الصور، معروفين هنايا بان يابانا. شوف على الشان، شوفوا هذاك الجيعان اللي بالخف نسى كي كان. نوضو نوضو يا الكفرة بالله، ما تتمركوش، ما تتمركو بالله تتمركوش. الطواسه ديالكم كاملين عندي اصاحبي، تنطرطق لكم الطواسه، تنخليكم تتغليو. المهم عطيتك اكثر من قيمتك، باقي موجد لك قنبلة الموسم، يكون هاني. وارا ليا دابا الكلب الاخر، داك الشيطان ابليس ابى واستكبر وكان من كذا وكذا. هاد الكلب مالو هذا؟ هاد الكلب هذا دابا حاليا باقي تا هو تيتاجر في المخدرات في المرارة ديال العسة بالليل، وعنده client خاص تا هو تيتاجر في المخدرات معراف. انا عرفتي علاش قلت هاد الهضرة هادي؟ باش ماشي شي نهار شي واحد يشدو البوليس ويقول لهم لا راه علاء تبغي تديني معاك للحبس. لا، سبقت عليكم قبل انا باش تعرفوني حباس، باش تعرفوني كاين à part حباس. انا متنعيقيش في الحبس. client اللي تتبيع لهم في المرارة تما راه معروف، كبار الناس راه عند الناس. سير حيد عليك هداك الشيء، حيد عليك هداك الهاش، وصرف على راسك بيديك، وكون راجل، وما تبقاش تخسر الهضرة مع عباد الله، وترجل ترجل. الدواسه ديال كاملين عندي، هذيك الكاريطه اللي تدخل فيها الدراري الصغار تما كاين الشباب، تخلص عليهم الشراب وتخلص عليهم كدا باش كدا. راه انت معروف، انت معروف كلب ومسخ ديال الخلا. وباقي عندي العضوات ديالك، وباقي عندي فيديوهات ديالك تتهدد بيهم شي وحدين، شي وحده مسكينه في اوروبا كانت تتهضر معاك وشديتي شي فيديوهات عاديين، هذوك الفيديوهات عاديين اي هما لابسه فيهم شي حاجة وقيله ماشي هي هذيك، تتبقى تهددها باش تصيفط لك الفلوس. هذوك الفيديوهات راه عندي، ولا ما سكتيش غادي نقادك. وعندك ثلاثة الشكايات شاكين بك الناس في اوروبا، تيتسناوني نقول لهم دفعوهم. وغير dédicace الجالية المغربية كاملة اللي تتبقى تسبهم، راه كلهم دايرين بك الشكايات ثلاثة، تيتسناوني انا نعطيهم l'ordre وغادي نطلقهم لك. الا عاودتي هضرتي ليا في شي فيديو هاد المرة هادي غادي نطلق لك هذوك الشكايات، وكون هاني. غتمشي لا انت لهذوك الطريفات ديال الهاش اللي تتبيع تما كاينه في هذيك المرارة ديال الواد حدا العيايده، dédicace العيايده و dédicace ولاد الواد tout le monde. الا انت يا المسخ باش دوزتي انت في حياتك؟ دوزتي نسيتي بار الزوق، نسيتي. نسيتي الهاشمي بوخيمة، نسيتي نسيتي رجال اباطيره، نسيتي مصطفى المحسن. مصطفى المحسن اللي عنده 25 عام لاحب لهم من السطح. نسيتي شنو كان تيدير لك في دوار السالي؟ نسيتي ولد عسو ديال دوار السالي تا هو؟ نسيتي؟ هذا نخلي منك مفاجأة وليدي، وغنجبد لك هداك الشيء بال mot de passe ونوريك ترجليت كي دايرة. سير بعدا تتكون راجل وعاد ديك الساعة هضر على عباد الله. انت ماشي راجل، معروف كان حبيبي كان. والقضية ديال اللي باش عرفتي في وطيطه جوج انت وذاك الميت تمارسوا الجنس بعضياتكم وعطاو قتله ديال الكلاب شحال هادي، عطاو قتله وشوهوك في الاخر. وليتي تقول لا راه انا بالصوبه قلت لهم وترجل يقول الحقيقه. الموظف راه في كبارهم، والناس راه العالم كامل في وطيطه و dédicace غرباوه كاملين tout le monde راه في كبارهم. هادشي هذا هو اللي درتي، هادشي راه معروف اللي درتي. انت مالك؟ كخبار الناس راه عند الناس. انت مالك؟ شنو عمر شي واحد هنايا يقول لي انايا بنادم كدا ولا ما كدا؟ انا فعلا sport في الحبس، الحقره ما كايناش. شحال دوز ديال هاد الحبس دابا ديال تيفلت تتهضروا عليه نتوما، عرفتوها حبس تيفلت اللي عرفتو؟ هاد واحد تا هو نقص، هاد واحد هذا هو عرفتي حبس تيفلت. انت جبد ليا الهباسات الاخرين، جبد ليا المحمديه، جبد ليا عكاشة، جبد ليا بوشويطين، جبد ليا السطات، جبد ليا عفوا بن حمد، جبد ليا حبس عوه، جبد ليا الرشيديه، جبد ليا خنيفره، ها زيد جبد ليا العادر، جبد ليا la centrale، جبد ليا سوق الاربع، جبد ليا ما تكتش هاد الهباسات هادو. ضربت شي حبس حتى في الهباسات، جبد ليا مكناس واحد مكناس جوج، جبد ليا الهباسات هادو. جبد بقات شنو بقات فيك؟ انت كنتي عم مسخ تلبس حوايجها من الفوق، ولا ما دبرتيش علينا والله لا بعتي شي لعيبة والله لا خرجتي للكروه. نسيتي انا وقراري الياس والقنيطره والاباطيره بزاف كنتي تدبر علينا عاد تدوز. نسيتي هذاك موضوع اخر، موضوع اخر هذاك. سير مسخ الاخر تقول لي انا كنت ضارب ناموسيه، ناموسيه ديال اش؟ الناموسيه كنتي ضاربه، الناموسيه كنتي ضاربه على ود خونا اللي تينعس معاك فيها، معروف معروف. علاش ضاربك مامي ديك النهار في البيت تما كاينه ولقاك في البيت تما كاينه ماما، dédicace مامي. علاش ضاربك؟ على ود خونا اللي تتنعس انت وياه في بلاصة وحده، حصلكم. والاخر الشاورين تا هو حصلكم. علاش ضاربك؟ ياك كانوا بعض المرات تيديروا لك tapis وتيحط الشاورين قاعد القمر وتيديو لك راسك كامل. نسيتي هادي؟ واحد النهار جيتي تهضر هو يقعد معاك مامي بواحد جوج ملويات هو والشاورين تما كاينين وخنقوك وقالوا لك ما تبقاش تحط، ما تبقاش ناعس انت وبنادم في بلاصة وحده. نسيتي هاد الموضوع هذا هو نسيتيه ياك؟ المهم نديرو تبقى حاضرين. انا تقول لي انايا انا فعلا كان عندي شعري ومهلي في شعري وتنمشط شعري، ما بغيتيني ما نمشط شعري بغيتي نبقى موسخ بحالك انت، بحالي نتايا، انت عندك هاد ال figure هادي نتايا، انت كاين بحالي نتايا بحال هكا، انت كاين نتايا بحال هكا. تقول لي نتايا انت اش دوزتي نتايا، اش دوزتي نتايا، دوزتي انت ما عندك تديرها بحال الفلوس تنفخ على الطير. انا جيبك نتايا وجيب كريعينه وجيب جومبو وجيب الشيطان وجيب هذاك الاخر ونخوي معاكم ليغا كاملين بخمسة فيكم، نخوي معاكم ليغا ونسلخكم والله تنسلخكم بالرب، ورا الناس راه عارفيني بخمسة نسلخكم ليغا بخمسة. هذا تبقى تهضر تبقى تزمر تبقى تزمر تبقى تقول لي كدا ولا ما كدا ولا كدا. سمعي الرحمونيه، سير ديها في راسك، سير ديها في راسك، قريبه ساعتك وتشبعوني انايا راه كاملين غندمركم. غنكونوا هانيين اخيرا شو سلسلة وحده والله لا تفاكيت معاكم بالرب ونوريكم الرجولة كي دايرة. يعني واسمع يا كريعينه، سير ديها في راسك ولا لا غادي نجبد لك التخش ديالك عاوتاني. اسمع يا جومبو، سير ديها في خوتنا اللي معاك راه غيديها لك ود النجار وغتبقى بلاتي بسخط الوالدين، غتبقى تبكي تبقى تنتحر. وسمع يا الرحمونيه، ديها في راسك وعطي شرب ديال تيساع لراسك وسير تكمش خدم على قانتك وبعد من عباد الله وبعد من البكبوكه، تبقاش تبيع البكبوكه لعباد الله. اسمع يا المنصوري، دار الناس راه حاطه عليك العين دابا. راه قلتيها في واحد الفيديو في تيك توك، في واحد الفيديو قلتي لهم ها ودابا انايا خفت لي يحطوا عليا شي plan. لا، ما غيحطوا عليك لا plan لا والو. الا بعتي وشريتي غيتحط عليك ال plan. زير راسك اوليدي، دابا قلب على باش تصرف. انت بعدا ما دوزتيش الحروبات، دوزتي شوية ديال التجارة فعلا. الحروبات ديالنا هنا اللي دوزنا الحروبات. انت ما تقدش على الحروبات. انت ما نفوتش معاك انا جوج دقات نسوسك نسخسخك. بقات في تهضر لي انا على المندوبيه، وتهضر المندوبيه dédicace لادارة السجون القايمة بالوجود ديالها، وداك الشيء اللي تتقول كامل ما كاينش. الماكلة نقية في الحبس، الاقتضاد ما بقاش في الحبس، القانون كاين، الاثمنه بحال ديال برا بحال ديال الحبس، كاين الصنداله تتباع بالثمن بحال ديال برا بحال في الحبس، الكواش تيعطيهم لك جداد في الحبس، اي حاجة، الصوبه نقية، كلشي نقي، الماكلة نقية. تحية لادارة السجون. الله الوطن الملك، عاش الحكومه، عاش الشعب، عاش الحرية. انت غتوسخ لينا انت بمحتوى بالسمعه ديال البلاد ديالنا. انت خصك تحاكم بعدا على هاد القضية اللي تتقول. انت تتوسخ انت السمعة ديال المندوبيه العامة واداره السجون، تتوسخ السمعة ديالها. انت شكون انت؟ اش من حق عندك انت غتهضر بهادي؟ عندك شي ديبلومات؟ عندك شي كذا؟ عندك شي كذا؟ ها ياك ها تهضر تقول لي انت المواضيع الاخرين. لا، بنادم تيدير التكوين وما تيستافد بنادم من التكوين، وكاين اعاده الادماج. الا بغيتي تمشي تستافد منها انت براسك سير تستافد منها. تقول لي انت انايا التعذيب، فين هو التعذيب دابا؟ كاين شي تعذيب داخل السجون؟ ما كاينش تعذيب داخل السجون دابا، كاينش. كاين الثمانات، كاين الكاشوات، رسيون كاين، الزطاطه ما كايناش، كاينش الزطاطه. الموظفة dédicace الموظفة المغربيين كاملين، كاينش الزطاطه دابا. كاينه في شي حبس اخر، كاينش البوا كيجمع البوا كيتكارو، ما كاينش داكشي كاع. اي ما تخيلوش تتهضر على شي حاجة قديمة تتسمع عليها، ولكن هذوك اللي تتبقى تنتقدهم تتنتقدهم في الناس في مناصب عليا، هذوك هما اللي غادي يجيبوا لك الربح ان شاء الله، وهما اللي غيتبعوك حتى غتبدا تبيع ولا غتبدا دير شي حاجة. ضروري واحد النهار غتكمل غتبدا تبيع عاوتاني. دابا الايامات راه سمعتك حبستي، راه الناس راه جاريين معاك، سمعتك حبستي من نهار طرطق لك ال dossier وانت تحبس، طلقتي لهم هذاك ودابا لا خلاو ليا شي plan، حتى واحد ما يخليك ال plan. المخزن كاع ما تيظلم بنادم، المخزن ما تيظلمش بنادم. مني انا وجبد كاينش الظلم عندنا في البلاد هنايا، القانون فوق القانون، القانون فوق القانون. الله الوطن الملك، شعارنا معروف، رمز الحرية معروف، هادشي اللي كاين. الصحراء مغربية، dédicace المغاربة كاملين راه ما تيفهموا، ماشي ما تيفهموش. بقاش تلف بالفيديوهات وتبقى تلف بهذا وبهذا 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 وبهذا. عاود قصص اللي دوزتي في حياتك، اللي تقهرتي فيهم، اللي قمعوك مشاجن ماشي الموظفة. سمعتيني نقول لك؟ هذه هي هضره الرجال اللي غادي نقول لك انايا، وانا راه كلكم في الاخر سلسلة وحده، ما غنتفاكش معاكم انايا. الا كنتو غتبقاو طاكيوني بحال هكايا غنخرج عليكم انا، وانا راه سامر عليكم. يعطيوني جبل ديال الاتساع نقدر ديك الساعة نستانف ونبعد منكم، واخا درتو لي فيديوهات بزاف وكلشي باغي يهضر عليا، فهمتيني؟ نقدر ديك الساعة نستانف ونشوف ونفكر مزيان، وغادي نرد عليكم بقنبله الموسم. قنبلة الموسم تي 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 هادو يا ما يردانيش. عايش راجل فين ما مشيت، راجل كابر فيا واخا الحبس كاع ما طفاش. معروفين، شعارنا معروف حنايا، الرجولة من الطفولة، شعارنا معروف، اسم على مسمى، الحبيب من يعرفوه، واللي ما بغاناش يتفقس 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 ديال الرجولة. تحياتي للمغاربة داخل الوطن خارج الوطن، مرحبا بكم. هاد الناس هادو بزاف عيقوا. تحياتي للمغاربة من طنجة حتى للكويرة، وتحياتي للجالية المغربية فين ما كانوا، dédicace المغاربة كاملين، tout le monde tout le monde، الصحراء المغربية خوتي. مرحبا مرحبا. الفيديوهات خليوني مني ليهم، اللايفات مرحبا، إثارة وتشويق، حقيقة في دقيقة. مرحبا بكم خوتي، مرحبا مرحبا مرحبا. انا وليدي قديت لكم اليوم الضربة وجمعتكم كاملين فوق الشوايه، فوق الشوايه، فوق الشوايه، كلشي فوق الشوايه. تفقسوا تفقس. وانا عارفكم غتفقصوا، التبادل لا غازات ولا مازات بيناتكم، راه عارفكم غتفقصوا. هذاك البيت ديال ال officiel دزتو عليه كاملين كاملين، دزتو في هذاك البيت. نعم الله، هذاك البيت شنو من ريحه فيه كاينه تما كاينه. جواب العربي، والله ما تتمرقوا، والله والو ما عندكمش توجع علاش تمرقوا. واسمع يا داك النور، سير ديها في راسك، سير ديها في راسك، انا نعطيك اخر فرصه، سير ديها في راسك، والسلام عليكم.